كان عايدها، انطيتها 25 قدام امي، امي طلعت برا الباب، قلت لها جيبي، قلت لها جيب ال 25 لا افطسك والله لذب اقبرك بالقرفه، جيب ال 25. كان اخذ ال 25، انطيتها 5000. طلعت برا، فكرت، كان اصور مقطع للعيد، قلت لهم كل عام وانتم بخير، بدلت، صورت مقطع، طلعت من الصاله، سبحت، طبيت للمطبخ، واذا بي القى رقي واجيب الرقي بهالخاشوقه وخبز، امقى الرقي واكل خبز، امقى الرقي واكل خبز، الما فولت بطني. جم جهال اختي، مو بس اخت وحده، يعني جهال خواتي كلهم جمي، على اساس جايين على خالهم، فانا خالهم، اي خاف انتم ما تحترموني، ترى انا خال، والخال مثل الاخت، الاخت شنو مثل الاخت؟ يعني لا، يعني الخال مثل الاب. اي فجمع على خالهم يدورون عيديه. ايش سويت اني؟ صورت مقطع، لميتهم كلهم، كان اصور مقطع وانا انطيهم كل واحد 5000، اي انطيتهم كل واحد 5000. المهم هم فرحوا، انا كملت المقطع، كان اسد الباب واكمشهم بصوندة كلهم، ذب الخمسة، ذب ال5000، ذب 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 العيدية. كان اخذ العيدية وانطيهم كلهم، هم يمكن 15 جاهلوا الله، 15 جاهل، انطيتهم 5000، قلت له روح اشتري بيها كلكم. اي لا شو كل واحد 5000 عندي. اه بعدين امي حشرت علي، امشي نسلم على عمامك. كان ابدل، لبست الدشداشه البيضة، طلعت اشقشق، كل من يجي يلبس ابيض، كل من يجي يلبس ابيض، انا لبست الدشداشه البيضة. دخيلك يا الله، شفت نفسي بالمراية، ما تحملت، ما تحملت، كمشت المراية امطقها ببوسه، قمت ابوس بالمراية. الله يعين البنات اذا شافني. عمي اني شكو بنيه يعني تحبني وتصارحني بحبها، الله يعينها، والله ما الومكن. انا شفت نفسي بست نفسي، قمت قمشت نفسي، قمت ابوس بنفسي. عمي هاي تاري حقهن البنات يتخبلن. عم حلو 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 حلو، مو حي الله، حلو، شخصية زلمة، مبين زلمة. من ادحك غير بالمراية وانا لابس ابيض، او الله مبين زلمة، والله كل عقلك شنو مبين زلمة؟ يعني مبين يجي هيبة، شخصية، هيبة هيبة. المهم طلعت برا، انا اسوق بالسيارة، جني بنات اثنين كاشخات لابسات هدوم العيد، يمكن يريد يروح لو على بيت خالهن لو على بيت عمتهن، بس اكثر شيء على خالهن، لان هن مبينات المشية مالتهن مال روح على الخوال، مو مال على عمهن، يعني رايحات على خالهن. فهن شافني وانا لابس ابيض، ايش سوون هن؟ ايش سوون هن؟ هي شافتني، دخيلك يا الله، تخيل هي لابسه كعب، ها خل اقوم امثل لكم من انا واني، لان لازم امثل عليها على مود تفتهمون الوضعية. خوش، انا السيارة جت منا، حلو، السيارة جت منا، هي لابسه كعب هذا وتهابع كانها، يقول نعامه، يقول نعامه مو بنيه، انت ما تعرف تلبسين كعب، عاش لابسه انت؟ لابسه الكعب هذا، الكعب مطلعه السيقان تمشي هيك تهابع بهالكعب. المهم هي شافتني، هاي صديقتها، حلو، هاي دنكه صديقتها. هي شافتني، كان قبل اسوي يمه، كان تقوم تسوي بصديقتها هيك، بس ضحك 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 الجمال، ضحك الجمال. انا سويت لبست المنام كانما ما شفتهم، اي ما شفتهم، ثقيل. كان كانما ما شفتهم، قلت ولا شفتهم، شو اشوف منهن؟ كان البسهن وامشي. كان امي تقول يمه فدوى الله، شفت البنات شلون قامت انذبحن علي؟ قلت لها يمه، كان انا اسوي هيك، اي.